يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأصوافها وإن الدم لا يقع من الله في مكان قبل أن يقع بالأرض فطيبوا بها نفسا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما هذه الأضاحي قال سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام قالوا فما لنا فيها يا رسول الله قال بكل شارة حسنة قالوا فالصوف يا رسول الله قال بكل شارة من الصوف حسنة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال عليه الصلاة والسلام من وجد ساعة لأن يصيح فلم يصح فلا يحضر مصلنا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال ابن عمر الأزهري